والصالحين غير الراية ولا نفسنا آمين يا رب العالمين. أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي إذن منك بما قسمت لي أنت ولي في الدنيا والآخرة مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها. هذا اللي مقام
साथ में ले आओ कि ऐसे अकेले करिए।
عايزين